فين يا عم انت يا عم؟ هو بيكلم نفسه ولا ايه؟ مجانين مجانين. مين دول اللي مجانين؟ الستات يا اخويا مجانين. ليه بس؟ ايه اللي حصل لك؟ دول خبلانه اللي فاهمهم راسه تعبانه، تفهم يحمك في كنكه. كان غيرك اشطر. اقول ليه؟ ده كشوري كلمني، عايز مني ايه بقى يا عم؟ ما انا قايل لك في التليفون منزلك عشان فات 15 سنه على البوم كينج كونج ونازلين نحتفل بيه مع بعض. كانت احلى سنين والله. ياه تصدق انا نفسي ارجع للايام دي تاني. عايزنا نرجع زي زمان؟ قول لي الزمان يرجع زمان. سهله. سهله. بص معايا هنا كده. ارجع يا زمان. قول لي الزمان ارجع يا زمان. فات 15 سنه على البوم كينج كونج. يا احلى سنين والله. انت عارف انا كنت بسمع الالبوم ده وانا قاعد بلعب على الكمبيوتر على لعبه ازاي تخنق جارك ولعبه زومبا زوبا في الخلفيه. ابو اللي قاعد بيغني وبيسلطن. انا عايز اقول لك ان مش انت لوحدك، كانوا ناس كتير جدا كلهم بيعملوا كده. انتوا قولوا لي اول لما نزل الالبوم انتوا بتشغلوا الالبوم وانتوا بتعملوا ايه؟ بالمناسبه انا نزلت صورتك دلوقتي ستوري عندي على الانستجرام وقلت لهم انا